السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ اليوم راح نحكي عن لعبة رجعتنا لأجواء الرعب والبقاء اللي كانت مسيطرة بنهاية التسعينات وبداية الألفينات. لعبة مستوحاة من سايلنت هيل وريزيدنت إيفل، مليانة ألغاز وقصتها سوداوية لحد مخيف. طبعا القصة راح تشمل الجزئين Tormented Souls. بس قبل ما نبلش يا جماعة، لاحظت أنه 60% من المشاهدين مش مشتركين بالقناة. يعني أنت كمشاهد إذا شفت الفيديو وحضرته معناته أكيد طلعت منه بمعلومات فادتك. وبكل حب واحترام يا ريت تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس عشان تشوفوا كل جديد على القناة. ويلا نبدأ. تبدأ اللعبة مع فتاة اسمها كارولين ووكر. كانت قاعدة بغرفتها وفجأة دق جرس الباب. وصلتها رسالة من شخص مجهول من مستشفى وايلد بيرجر، ومعها صورة لتوأمين. أول ما شافت الصورة راسها وجعها وحست بطنين قوي. ولما قلبت الصورة كان مكتوب عليها: هل تظنين أنه يمكنك ببساطة أن تتخلي عنا؟ بعد أسبوعين قررت كارولين تروح على المستشفى لتعرف شو القصة. وبس وصلت هناك وقبل ما تفهم شو بصير، في واحد ضربها على راسها وأفقدها الوعي. بعد مدة صحيت وكانت داخل حوض استحمام، وكانت موصولة على جهاز تنفس. ولما قامت ولبست ملابسها انصدمت إنها فاقدة عينها اليمين. كارولين حاولت تهدي حالها وطلعت من الغرفة. وهي ماشية في المستشفى وصلت على قبو، وهناك شافت مخلوق مشوه قاعد على كرسي متحرك وحاول يهاجمها، لكنها هربت ودخلت على غرفة قريبة. بداخل الغرفة لقت رجل غريب قدم نفسه على إنه كاهن من قريتها، وحكى لها إنه المستشفى تم إخلاؤه من زمان، والمرضى والموظفين انتقلوا لمكان ثاني، وإنها حاليا واقفة داخل مبنى مهجور. ولما خبرته عن الوحش اللي شافته حكى لها بكل هدوء إنه في شر عظيم ساكن في الظلام، وأعطاها مسدس مسامير تدافع فيه عن حالها. وقبل ما تطلع من عنده سألته عن التوأم اللي بالصورة، فجاوبها إنه موضوع التوأم مش بسيط، وإذا بدها تعرف الحقيقة لازم تروح على المكتبة. ومع كل زاوية بتمر منها في المكان كانت تحل الألغاز وتجمع المعلومات لحد ما وصلت للمكتبة. وداخل المكتبة عرفت إنه التوأم آنا وإيما، واللي كانوا جزء من عملية هدفها إيقاظ الشيطان. بعد هيك رجعت قابلت القص من جديد، وحكى عن غرفة عمليات موجودة بالجناح الغربي من قصر وايلد بيرجر نفسه. ولما حلت الألغاز وراحت لهناك وصلت لغرفة مراقبة ولقت القص واقف هناك بيقرأ كتاب. وهناك كارولين شافت بداخل غرفة العمليات أنه في رجل شايل شمعدان مضيء، وكان يتجول حوالين طاولة عليها رجل عاري. القص حكى لها أنه مش شايف إشي، وحكى لها يمكن بتهلوسي. كارولين دخلت على غرفة العمليات وشافت مخلوق مشوه ثاني على الطاولة نفسها. ولما رجعت للقص حكى لها عن طقوس لقبيلة اسمها التسمويت، وكانوا يرقصوا حوالين الميتين عشان يرجعوهم للحياة. كارولين عملت الطقس بنفس الغرفة والجثة فعليا رجعت تتحرك. بعد هيك كارولين خلصت عليها ولقت مشرط. القص حكى لها أن المشرط أصله من المشرحة، وهي موجودة بأعمق مناطق القصر. بالمشرحة بتلاقي غرفة تجارب مليانة هياكل عظمية، وبتكتشف ممر سري بنزلها على زنازن. في واحدة منهم فيها هيكل لفتاة صغيرة، وبالثانية بتلاقي شريط فيديو. بعد هيك استخدمت الشريط ونقلها لزمن سابق. هناك عرفت أنه الهيكل اللي شافته هو لآنا نفسها. آنا الصغيرة بتحكي لها إنها عايشة مع أختها إيما ومع أهلهم ويليام وماريا وايلد بيرجر، وإنه جدها ورجال لابسين بدلات حبسوها. بعد هيك كارولين بتفرجيها الصورة اللي أجتها بالبريد. آنا خافت وطلبت منها تغادر المكان. كارولين قررت تساعدها ووعدتها إنها راح تحررها، وحطت حمض النيتريك على السلسلة اللي ماسكة باب الزنزانة. بس الحمض كان بده أيام عشان يذوب الحديد. بعد هيك رجعت كارولين للحاضر، ولما راحت على نفس غرفة التجربة اكتشفت إنه اللي عملته بالماضي أثر على الحاضر، وتفاجأت إنه السلسلة ذابت وآنا اختفت. بعد فترة لقت شريط ثاني اسمه الكنيسة ونقلها للماضي قبل أيام، وشافت القص هناك لأول مرة وهو ما بيعرفها. وبمكان ثاني لقت الكاهن مصاب إصابة قوية وذراعه مقطوعة. قررت إنها تدخل على عالم غريب بيشبه سايلنت هيل، وهناك لقت دمية مانيكان وركبت لها ذراع جديدة. والإشي الغريب إنه ذراع القص الحقيقي رجعت له فعليا. كارولين كملت رحلتها وشافت مخلوق جلده أخضر باهت وقاعد بيلتهم وجه واحد من الناس. ولما شافت هالمنظر هربت من المكان ودخلت على مكتب، وهناك اكتشفت جثة ويليام أبو التوأم مقتول بالسم. ومن خلال مذكراته عرفت إنه هو اللي ضربها أول ما وصلت، وكان بده يستخدمها كعينة تجارب. كارولين كملت مشوارها، وبعد شوية ألغاز لقت بطاقة تعريف وأشياء ثانية بتفتح بوابة بتوصلها لضريح. وهناك عثرت على حقنة فيها سائل أزرق مكتوب عليه ترياق. ولما كملت طريقها نزلت على المجاري، وهناك اكتشفت غرفة واضح إنه في حدا عايش فيها، وفهمت إنها الزنزانة اللي عاشت فيها آنا. داخل هاي الغرفة لقت مرآة بتنقلها لواقع ثاني،
بس هالمرة نقلتها لغرفة نومها الأصلية. بعد هيك لقت نص قلادة عليها رمز الشمس واسم إيما، وطابقتها مع قلادة القمر اللي عليها اسم آنا. ولما كملت طريقها وصلت لباب خزنة بده مسح شبكية عيون، وحطت القلادتين بغرفة الأطفال، ومن هناك فتح ممر سري بوصل لصندوق موسيقى برجع الذكريات. ولما شغلته انصدمت كونها عرفت إنها هي إيما، وبتكون أخت آنا التوأم اللي اختفت قبل 14 سنة. طبعا هذول التوأم انخطفوا وأمهم أنقذتهم، بس إيما وقعت عن جسر في المياه. بعد هيك لقت شريط ثاني رجعها للحظة وجودها بحوض الاستحمام، وبتكتشف إنها هي بنفسها اللي قلعت عينها عشان تستخدم جهاز بصمة الشبكية وتفتح القبو. بعد ما تفتح القبو بيطلع القص وبيكشف هويته الحقيقية، وحكى لها إنه هو نوح جد التوأم اللي خطفهم هو ورجال الطائفة، وصار يلوم أمهم لأنها منعتهم من التضحية، واللي كانت حسب كلامه راح ترجع المنقذ. ولما يخلص الحوار بينهم بتركها وبيغادر المكان. بعدين هي بتكمل مشوارها، ولما توصل على غرفة التحضير بتلاقي نوح واقف جنب المخلوق اللي شافته قبل هيك، وكان مربوط على صليب معدني. نوح حكى لها إنه هذا المخلوق هو آنا نفسها، وإنه هو اللي دبر كل هذا الحكي قبل 14 سنة، والمرة هاي مش راح يخليها تهرب. وقبل ما يغادر نوح المكان أطلق عليها 4 أعضاء من الطائفة، بس كارولين قدرت تتغلب عليهم وأخذت مفتاح على شكل صليب. بعد هيك استخدمت الترياق اللي كانت ماخذيته من الضريح، ولما حقنت المخلوق فيه رجعت آنا لهيئتها الطبيعية، بس للأسف ماتت بين إيديها. كارولين انهارت وتعهدت إنها توقف نوح، وأخذت القاطع المعدني من الصليب وكملت رحلتها للمواجهة النهائية. ولما توصل لعند نوح بكون قاعد قدام قلب ضخم معلق على صليب معدني. نوح جرح معصمه وقدم نفسه كقربان ومات. بعد هيك القلب انفجر وطلع منه وحش جديد، وبعد مواجهة عنيفة كارولين قتلته وطلعت بمصعد. بالنهاية بتروح للماضي من جديد وبتستخدم القاطع وبتحرر آنا، وبتطلع معها من الباب الرئيسي باستخدام مفتاح الصليب، وهيك بتنتهي اللعبة بهاي النهاية. أما بخصوص النهايات الثانية، إذا كارولين تركت آنا بدون ترياق بتهجم عليها وهي طالعة، وإذا كارولين أعطتها الترياق بس ما حررتها بالماضي كارولين بتطلع لحالها. النهاية الجيدة هي اللي سردناها أول إشي، وبما أنه اللعبة فيها مذكرات وملاحظات خلينا نشرح الجزئيات المفقودة باللعبة. هسا قبل ما نرجع للخيوط الرئيسية بالقصة لازم نحكي عن الخلفية اللي بدأت قبل مئات السنين، وتحديدا على جزيرة بلاكوود بكندا. قبل 500 سنة كانت الجزيرة مسكونة من قبيلة اسمها التسمويت. هالقبيلة كان لها معتقد غريب جدا، كانوا يؤمنوا أن التوائم عندهم دم سحري وبيسمح لهم أنهم يتواصلوا فكريا، وبناء على هالإيمان كانت القبيلة تضحي بالتوائم بهدف إعادة إحياء ملك برجع الثنائية للعالم. ومن خلال اكتشافات لاحقة أكدتها هاي الطقوس تبين وجود هياكل عظمية لأطفال عمرهم 10 سنين، وكلهم مدفونين على شكل أزواج، يعني كلهم توائم. وكانت القبيلة تعمل طقس لإحياء الموتى عن طريق المشي حول الجثة بليلة ما فيها قمر وهم شايلين مصدر ضوء. وعشان نفهم الصورة كاملة لازم نوضح شجرة العائلة. ويليام وماريا وايلدبرغر هم أهل التوأم إيما وآنا، وجدهم من جهة الأم هو نوح مورسيت، وجدهم من جهة الأب هو بيرترام وايلدبرغر. هذول الناس كلهم إلهم دور كبير جدا بالجرائم والطقوس اللي صارت بعدين. سنة 1927 الدكتور بيرترام وايلدبرغر اكتشف كتاب عن إحياء ملك، وانضم لطائفة قديمة اسمها طائفة بولوكس، وصار هو الكائن الأعلى فيها. بيرترام كان طبيب بمستشفى وينترليك، وتزوج من كريستينا اللي أنجبت له ويليام قبل ما تموت، وبعدها صار هوسه بالطقوس والسيطرة على كل شيء لا يوصف. سنة 1946 بيرترام خطف توائم وقدم دمهم في الطقوس، وطلع شيء اسمه البيضة المشعة، وكانت خطورتها تكبر مع الوقت. ولحماية الطائفة عمل لهم بدلات ومراهم خاصة. التجارب على التوائم كلها فشلت، وكل الأجنة كانت مشوهة وتموت، وبسبب خوفه من أي تمرد لأنه تجاربه فشلت حرق المستشفى ونقل عملياته للقصر. الآن بنوصل لنوح مورسيت. في سنة 1967 تم تعيين نوح ككاهن للكنيسة داخل المستشفى. من الخارج ممكن يبين أنه تم تعيينه لأنه جزء من العائلة، خصوصا أنه ويليام ابن بيرترام تزوج من ماريا بنت نوح، لكن بالحقيقة الموضوع أعمق من هيك بكثير، لأنه بنلاقي تقرير من سنة 1916 في مستشفى وينترليك بيوضح أنه نوح كان واحد من توأم. هو انولد بشكل طبيعي، لكن أخوه ماتوشائيل مات بمجرد ما انقطع الحبل السري، وما كان واضح ليش صار هيك بالضبط. نوح حمل حقد كبير بسبب موت أخوه،
وصار يكره نفسه وأمه وحتى الأطباء. وبمرحلة معينة صادف أساطير قبيلة التسمويت وعرف طقوسهم المبنية على التضحية بالتوائم. هون نوح حس إنه حقه الطبيعي انسرق منه، وإنه هو وأخوه كان لازم يكونوا جزء من التضحية للملك الموجود تحت الأرض. لكن بما إنه بطل توأم بعد موت أخوه، صار يشعر إنه ما بيقدر يقدم نفسه كقربان. وبنفس الوقت كان واضح إنه بيرترام ونوح عندهم نفس الهدف، وهذا هو السبب الحقيقي ليش تم تعيين نوح ككاهن. المهم بين لاحقا إنه واحدة من عينات التجارب كانت ماريا نفسها، زوجة ابن بيرترام. بيرترام كان يزرع فيها بويضات مخصبة بدون ما تعرف، وما كانت هي وزوجها ويليام شاكين بأي إشي، وكانوا مفكرين إنه الحمل طبيعي. وفي سنة 1971 انولد التوأم إيما وآنا. الطائفة كانت مخططة تنتظر 10 سنين قبل التضحية بالتوأم، بس صبر الطائفة خلص وحدد بيرترام طقس التضحية يوم 14 نوفمبر 1980. بالليلة هاي البنات التوأم شافوا إشي مرعب بالغابة، وعشان هيك أمهم هربت فيهم على غرفتهم. بعد هيك نوح لحق ماريا وحاول يتحايل عليها وحط لها مهدئ في شرابها، بس هي فعليا كانت منتبهة وبسقت الشراب بدون ما ينتبه. وبعد هيك نوح وأعضاء الطائفة خطفوا البنات، بس ماريا لحقتهم وسمعت أبوها بيحكي إنه إذا كل شيء مشى زي الخطة هو راح يصير القائد الجديد لطائفة بولوكس. ماريا اتبعتهم للضريح وهناك ربطوا البنات عشان الطقس. بعد هيك هاجمت الرجل اللي كان يجهز التوأم للطقس. هذاك الرجل هجم عليها وحاول يقتلها، لكن بيرترام فجأة ضميره رجع له وأطلق النار عليه وقتله. بيرترام ساعد ماريا والبنات إنهم يهربوا من القبو، وحكى لهم إنه في قارب صيد صغير بالميناء وفي شخص راح يستناهم هناك. بعد هيك بيرترام سكر القبو من الداخل ومات وهو بدافع عنهم لما هربوا، وبهالطريقة ظل القبو مسكر لسنين طويلة. خلال هروبهم بشرة ماريا بتبلش تتغير بسبب الإشعاع اللي كان داخل القبو، لأنها ما كانت لابسة بدلة واقية. الطائفة لحقتهم على جسر صغير مهتري، وهناك إيما وقعت بالمي وماريا وآنا مسكوا مرة ثانية. نوح حبس آنا وحكى لها إنه بدون أختها ما بيقدر يفتح باب القبو، وكمان بدون أختها ما إلها فايدة وما إلها أي هدف. وظل الوضع هيك لغاية ما نوح بطريقة ما لقى كارولين وبعث لها الصورة وخلاها تيجي على القصر. والإشي اللي ما كان مفهوم هو إنه كيف أعضاء طائفة بولوكس قدروا يعيشوا كل هالوقت داخل القبو قبل ما كارولين تفتحه مرة ثانية، لغاية ما نشوف مذكرة بتشرح إنه أعضاء الطائفة كانوا يظلوا لابسين البدل الواقية، بس مش عشان الحماية من الإشعاع، بل لأنهم مرعوبين من شكل أجسامهم المتحولة تحتها. ومن الواضح إنه في حالتهم المتحولة كانوا فعليا قاعدين بتغذوا على الإشعاع. بين كل هالفوضى والدراما اللي صارت، ويليام كان مسافر برحلة عمل، ولما رجع اكتشف إنه بناته مفقودات وأبوه ميت، وزوجته مصابة بمرض غريب ما له أي تفسير. ولما شاف الحالة اللي صارت فيها ماريا قرر إنه يكرس نفسه للبحث عن علاج إلها. وبعد عدة سنوات ويليام قدر يطور علاج، ومن خلال تجارب عديدة نجح إنه يصنع ترياق. وفي سنة 1994 كارولين وصلت للقصر، وهون اتضح إنه ويليام هو الشخص اللي ضربها على راسها وربطها على الأجهزة داخل الحمام، وكان مخطط يستخدمها كعينة تجارب جديدة. بس ماريا قدرت تهرب وهذا الشيء أزعجه، وبنوبة غضب حقن ماريا بالترياق بنفس اليوم، وصار معها نفس اللي صار لما كارولين حقنت آنا. رجعت لطبيعتها للحظات وحكت له إنه أبوها نوح هو اللي أخذ البنات وبعدها ماتت. ويليام توعد إنه يقتل نوح، لكن آخر مذكرة كتبها كشفت إنه تم تسميمه، وبالنهاية هو كمان مات. من الواضح إنه البيضة أو الملك اللي طائفة بولوكس حاولت إحيائه كان يشع نوع من الإشعاع القاتل. الإشعاع هذا ما كان بس يمرض الناس، لكنه سبب نوع غريب من المرض، وصارت الناس تتصرف بعنف، واللي انصابوا فيه اندمجوا بطريقة غريبة مع المعادن والأجهزة بالمستشفى حواليهم. بس السؤال هون، ليش لما ماريا نزلت القبو انصابت بالإشعاع، لكن البنتين إيما وآنا ما صار معهم إشي، مع أنهم كانوا هناك فترة أطول من ماريا؟ التفسير اللي موجود إنه الطقس كان لازم يتنفذ باستخدام توأم وصلوا لعمر 10 سنين، وكون أعضاء طائفة بولوكس نفذ صبرهم وقدموا موعد الطقس، من المحتمل إنه أي شخص عمره أقل من 10 سنين يكون محمي من الإشعاع، ولهيك الأطفال ما مرضوا. بس بعد فترة من حبس آنا لاحظنا إنها بدأت تعاني تغيرات في بشرتها ومظهرها لحد ما صارت مثل ما شفناها. بس مع هيك بظل إشي غريب، هو إنه كارولين لما دخلت القبو وهي بالغة ما مرضت، وما في أي تفسير واضح لهذا الإشي.
كارولين بتقدر ترجع بالزمن باستخدام أشرطة الفيديو، وبتدخل 3 فترات زمنية مختلفة. باختصار تقدر تتلاعب بالماضي لتأثر على المستقبل. مثال على هذا الإشي إنه في غرفة التجارب لقت باب زنزاني مقيد بالسلاسل وجواها هيكل عظمي، وحطت على السلاسل حمض النيتريك، ولما رجعت للحاضر السلاسل صارت مكسورة. هذا الحكي تسبب بهروب آنا وتخبت في مكان جوات القصر، بس نوح قدر يقبض عليها وسجنها بالصرف الصحي. يعني بسبب هالتلاعب آنا ما ماتت بالزنزانة، والهيكل اللي كان يمثلها اختفى. بعد هيك كارولين بتروح للماضي مرة ثانية بعد ما آنا المتحولة ماتت بسبب الترياق، وبالحاضر بتأخذ آنا من الماضي وبترجعها للحاضر. يعني بشكل أساسي كارولين أنقذت أختها. ومن خلال شريط الكنيسة كارولين بترجع للماضي وبتحكي مع نوح الكاهن وهو بيعرفها عن نفسه. هالشريط بيخلي الأحداث تتغير، بحيث لما كارولين تصحى بتهرب من أول مخلوق متحول وبتلتقي مع نوح لأول مرة، وهو بيحكي لها إنهم تقابلوا قبل هيك في الكنيسة بس هي ما بتتذكر. وبرضه من خلال الشريط بتروح تجمد بعض الدم وبترجع للحاضر لتأخذه في حالته المجمدة. والشريط الأخير برجع كارولين للحمام وبتتلاعب بالواقع بشكل جنوني وبتنتزع عينها بنفسها عشان تستخدمها على ماسح شبكية العين، وهيك بتتسكر الحلقة كاملة وبوضح كل شيء. بعد كل اللي صار مع كارولين بقصر وايلد بيرجر، أخيرا كانت حابة تبدأ حياة جديدة، هالمرة مع آنا البنت اللي أنقذتها من خط زمني ثاني ورجعتها مع حالة واقعها الحالي. بس المشكلة آنا صارت تشوف رؤى موت مرعبة، ورسماتها اللي المفروض إنها مجرد خربشات صارت تتحول لواقع. عشان هيك كارولين قررت تأخذها على مكان هادي وبعيد، وراحوا على دير قديم في تشيلي يمكن إنه يساعدها تهدأ وتعيش حياة بعيدة عن الكوابيس. الثنتين ركبوا قطار ووصلوا لبلدة صغيرة اسمها فيلا هيس. هناك قابلوا راهبة اسمها أنجليكا، كانت هي المسؤولة إنها تستقبلهم وترافقهم للدير. لما وصلوا أخذوا قيلولة، بس لما كارولين صحيت اكتشفت إنه آنا اختفت، وبس طلعت تدور عليها سمعت صوتها بتصرخ. وهي بتركض دخلت على كنيسة صغيرة، وهناك شافت راهبتين ملثمات ماسكات آنا، وفجأة مسكتها راهبة ضخمة من وراها لابسة قناع على وجهها. وظهرت الأم لوسيا رئيسة الدير وقالت لها: احنا مستعدين لوصولكم يا توأم وايلد بيرجر، وإنه ما بتقدروا تغادروا لأنه جدكم نوح أعطانا عهد وإنتوا إلنا. اللحظة هاي الراهبة الكبيرة خنقت كارولين وأفقدتها الوعي، ولما صحيت انصدمت من كمية الإبر اللي في جسمها وكأنهم مساويين فيها تجارب. كارولين كانت تايهة، بس كان في هدف واحد براسها، إنها تبحث بالدير وتلاقي آنا وتطلع منها الجحيم. ومع الوقت اكتشفت إشي أخطر، بالظلام جسمها بصير ينهار وكأنها بتموت، وكان لازم تلاقي مصدر ضوء بأي طريقة. ولكنها قدرت تلاقي ولاعة عشان تعرف تمشي بين الممرات المظلمة. وهي بتتحرك بالممرات سمعت إنه في راهب انقتلت بطريقة وحشية. بعد هيك رجعت على الكنيسة اللي شافت فيها آنا أول مرة، بس كانت مسكرة بقوة غريبة زي كأنها تعويذة، وكانت لازم تلاقي طريقة عشان تفكها. كارولين قدرت إنها ترجع الكهرباء للمصعد ونزلت للطابق السفلي، وهناك التقت بشخص غريب، رجل عجوز قاعد على كرسي متحرك اسمه جوزيف. طبعا جوزيف كان ساحر من المنطقة، وقال إنه بيعرف كيف يفك السحر اللي مسكر باب الكنيسة، بس ما راح يعطيها الطريقة ببلاش، لأنه طلب منها تجيب كتاب موجود داخل سجن قديم تحت الدير. وهناك بعد مواجهتها مع وحوش مرعبة لقت الكتاب، ولما رجعت له أعطاها مفتاح وطلب منها تروح على الدير وتجيب دموع القديس الموجودة في تمثال داخل متحف التعذيب. بالفعل كارولين دخلت متحف التعذيب، المكان اللي المفروض يكون تاريخي وسياحي، بس اللي شافته جواته كان آخر إشي بتتوقعه. غرف مليانة أدوات تعذيب، مقاصل وأقفاص ومسامير، وكل واحدة شكلها كأنه لسه مستخدمة قبل فترة. وبين كل هالفوضى كارولين لقت مراية، وبمجرد ما شغلت الشموع حواليها بالطريقة الصحيحة رجعت قدرتها أنها تدخل للواقع الموازي، وهو العالم المظلم اللي بيمثل نسخة مشوهة من الحقيقة. هناك تقدر تغير أشياء ويرجع تأثيرها على العالم الحقيقي. وهون استخدمت مبيد النباتات عشان تجمع السائل الأحمر اللي حكى لها عنه جوزيف. وبعد هيك رجعت للكنيسة واستخدمت السائل وفكت اللعنة اللي كانت مسكرة باب الكنيسة. ولما دخلت شافت الراهبة الضخمة اللي خنقتها كانت راكعة، وحواليها مجموعة راهبات ميتات وكل واحدة مغروس في عيونها خنجر. ولما حاولت كارولين تقرب العالم انقلب للعالم الموازي، وهناك كان لازم تواجه العذراء الحديدية. خلال المواجهة كارولين ضربتها وفتحت خوذتها وغرزت خنجرين في عيونها،
وبعدين الوحش انهار واختفى وكأنه ما كان موجود أصلا. وسط هالفوضى كارولين شافت الأخت أنجيليكا على الأرض، كانت تتنفس بصعوبة وبشرتها صارت بنفسجية، واضح إنها كانت تحت تأثير إشي سام أو شيطاني. وبآخر لحظات حياتها قالت لها إنهم أخذوا آنا على مصنع المعالجة بالمدينة. كارولين ما ضيعت وقت وطلعت من الدير فورا، ولما وصلت المدينة انصدمت إنها مهجورة بالكامل، الشوارع فاضية والمباني مكسرة والجو مرعب كأنه نهاية العالم صايرة من سنين. وخلال استكشافها المكان دخلت محل جزارة، ولما نزلت لتحت شافت تجارب مقززة على الخنازير. بعد هيك طلعت وبدأت تدور على طريق يوصلها للمصنع، ولقت إنه الطريق الوحيد بمر من مركز تسوق مهجور. وهي ماشية لقت جدران مرسوم عليها رموز غريبة بالدم، وصارت تهاجمها خنازير متحولة. بس كارولين قدرت تكمل طريقها لحد ما وصلت على موقع كان فيه طقس غريب على رجل لازم تعمله وترتب الرموز عليه. وبعد ما خلصت الطقس قدرت تكمل طريقها باتجاه المصنع، وبس طلعت ظهر رجل من وراها وصوب سلاحه عليها. كارولين قالت له إنها هون عشان تدور على بنت اسمها آنا. الرجل نزل سلاحه وعرف عن حاله إنه اسمه ميغيل، والواضح إنه هو كمان بدور على حدا مفقود. كارولين سألت عن المصنع اللي هي رايحة عليه، فحكى لها إنه ما في أطفال بالمصنع أصلا، وإنه هسه راجع من هناك، وبإعجوبة هرب من اللي شافه جوا، وحكى لها إنه إذا شاف آنا راح يراقبها وغادر المكان. كارولين كملت طريقها ووصلت عند بوابة المصنع، ولاحظت اللافتة باسم مصنع والبرجر أند هيس، مصنع تجهيز الأسماك. الصدمة إنه هذا اسم عيلتها. طيب شو دخل عيلتها بهذا المكان المقرف المليان رموز غريبة؟ على أي حال لما دخلت المصنع الباب تسكر وراها بحاجز، وهي بتستكشف المكان لقت صيادين ميتين وهم نايمين، وشافت كمان مجموعة جثث ميتة بطريقة وحشية. ولما دخلت حمام السكن لقت جوزيف هناك، حكى لها بكل بساطة إنه هو اللي قتل الصيادين، لأنهم حسب كلامه بطلوا بشر وإنهم فاسدين وخسروا أرواحهم من زمان. بعد هيك رجعت كارولين تدور على آنا، وقدرت توصل لوحدة التجميد بالمصنع، وبواحدة من الزنزانات شافت جثة بنت صغيرة بالعمر راسها مقطوع. كارولين حست إنه يمكن البنت هاي كانت تعرف إشي عن آنا، وإذا رجعت بالزمن يمكن تنقذها أو على الأقل تقدر تحكي معها. واستخدمت شريط فيديو ودخلت بالماضي، ورجعت لنفس الزنزانة قبل لحظة موت البنت، وبعدها حركت خزانة ثقيلة هناك وسكرت الفتحة اللي المفروض يطلع منها الوحش ويقتل البنت بهذاك الوقت، وبهيك غيرت مسار الأحداث بالكامل. كارولين رجعت للحاضر ودخلت الزنزانة، وبالفعل لقت البنت عايشة. ولما لفت البنت وجهها كارولين انصدمت، لأنه البنت هي آنا لكنها كبيرة بالعمر، كانت بشرتها بنفسجية باهتة نفس لون جلد الراهبة إيزابيلا، وملامحها غضب كأنها شايلة جرح عمره سنين. وحكت لكارولين إنها محبوسة بهالزنزانة من 14 سنة. كارولين قالت لها إنها كانت معها قبل يوم واحد بس، وحاولت تشرح لها إنها ما غابت عنها إلا ساعات. بس آنا كانت شايفة إشي ثاني تماما، وما صدقت ولا كلمة، ورفعت سكين بوجه كارولين وحبستها جوا عشان تتعفن هون وما تطلع. طبعا كارولين قدرت تلاقي مخرج وتزحف لما ثانية، وهناك لقت على الأرض رسم جديدة من رسومات آنا، رسم لوحش مرعب واضح إنه كان عايش بخيالها. وبعد هيك قدرت تجمع مفاتيح وفتحت ممر طويل، وبآخره ظهر الوحش اللي شافته بالرسمة نفسها. كارولين انتقلت للجانب الآخر وقاتلته، وبالأخير قدرت إنها تهزمه. بعد ما مات الوحش لقت رسمة جديدة بتدل على مقبرة هيس، وداخل الرسمة كان تلميح للي بيستنى كارولين هناك. بعد هيك كارولين كملت طريقها ومعها منشار، وقدرت تعبر الممر المائي. ولما وصلت على مقبرة هيس كانت الصدمة الأكبر، لأنها شافت قبرين باسمها واسم آنا. كارولين ما كان معها وقت تفهم كيف أو ليش، وكملت طريقها ووصلت لقبر الدكتور بيدرو هيرتز هيس، الطبيب السابق بقوات الأمن الخاصة. القبر نفسه كان عبارة عن مصعد بينزلها لأنفاق قديمة، وجوا الأنفاق لقت جثة بيدرو ميتة من زمان. وتبين كمان أنه بيدرو هو أبو لوسيا، وهناك أخذت من جثته سيف رخامي واستخدمته عشان تحل لغز لفتح المصعد. هذا المصعد وداها لعمق الأنقاض اللي كان بيدرو مكتشفها من زمان، وهناك كانت الأم لوسيا ومعها آنا. كارولين حاولت تحكي مع آنا، بس آنا ما كانت سامعة إشي، ملامحها تايهة وعيونها فاضية والسكين لسه بإيدها، وواضح إنها مش هي نفسها. لوسي حكت إنه الفرق بالعمر بين كارولين وآنا انمسح، وإنهم صاروا من جديد توأم بنفس العمر، بس كيف وشو عملت لوسيا بالضبط ما حكت. بعد هيك لوسيا صارت تحكي عن القدر وتستدعي شخص اسمه نوتيلوس، وآنا كانت تردد نفس الكلمات كأنه إرادتها مسلوبة.
لوسيا اعترفت إنه آنا تحت سيطرتها وإنها مصابة بفيروس الدمية. بهاللحظة آنا رجع لها جزء صغير من وعيها، وقالت لكارولين إنها مش قادرة تفهم شو اللي بصير معها، وترجتها إنها تساعدها من اللي هي فيه. لكن قبل ما تلحق كارولين تعمل إشي رجعت لوراء وما انتبهت شو وراها، ووقعت في حفرة وانتقلت على الجانب الآخر. هناك أول وجه بتشوفه هو الدكتور بيدرو هيس، لسه نايم بنعشه القديم، ولما رفع صوته المخيف استدعى الأموات الأحياء وهاجموها. بعد ما خلصت عليهم كلهم طلعت من الغرفة ووصلت للأنقاض، وهناك لقت واحدة من رسومات آنا، وهاي المرة الصورة بتدل على مدرسة المدينة. بعد ما تغادر المقبرة وترجع تعبر الممر المائي، هناك بتصادف جوزيف مرة ثانية وبحكي لها إنه كل الطرق اللي بتوصل للمدرسة مسكرة، وإنه ما في طريقة غير إنها تنزل لداخل الأنفاق القديمة تحت المدينة، وعشان تروح هناك لازم تمر من محل الجزارة المخيف اللي راحت له قبل هيك. وبالفعل كارولين بتمشي في الأنفاق عشان توصل هدفها، بس اللي صار إنها تعرضت لضربة قوية على راسها، نفس اللي صار معها أول مرة في مستشفى وايلد بيرغر، وفقدت الوعي. ولما فتحت عيونها لقت حالها محبوسة داخل كبسولة كانت تتعبى مي بشكل سريع، بس لحسن حظها ميغيل وصل بالوقت المناسب وأنقذها. بعد ما تتنفس شوي سألته إيش السنة اللي هم فيها، ولما حكى لها أنهم في سنة 2008 هون كارولين انصدمت وصارت تلعن في الراهبة، لأنها كانت تلعب بعقلها وخلتها تصدق كل إشي شافته. وقتها كارولين قررت تحكي له قصتها كاملة من أحداث 1994 في مستشفى وايلد بيرغر لحد اللي بصير معها هي وآنا حاليا. وكونها في سنة 2008 هيك يعني آنا صار لها فعليا 14 سنة، واكتشفت إنه الأم لوسيا جمدت كارولين في الزمن عشان ما تتقدم في العمر. وبعد حديثهم كل واحد كمل طريقه. كارولين طلعت من الأنفاق ووصلت للساحة اللي جنب ساحة القطار، وهناك شافت جوزيف وهو بنسحب للموت قدامها، وبعد هيك توجهت مباشرة للمدرسة. ونفس اللعنة اللي حاصرتها بالمصنع بتعيد نفسها، المدرسة سكرت عليها بقوة شيطانية وما سمحوا لها تطلع. وهي بتتعمق بالممرات المظلمة جوا المدرسة المهجورة نزلت للقبو، وهناك لقت غرفة الحارس، وفجأة التلفزيون اللي قدامها بلش يشوش وطلع منه ايد شخص وصوت غريب مش معروف إذا حي ولا ميت، وحكى لها إنها لازم تقتل ابنه، وكل اللي بده إياه إنها تحط بإيده إشي يثبت إنها خلصت المهمة. طبعا كارولين ما إلها غير إنها تدور على ابنه. كملت طريقها ووصلت للطابق الثاني، وهناك دعست على فخ بالغلط كان راح يقتلها، بس الراهبة إيزابيلا أنقذتها في الوقت المناسب. إيزابيلا انصدمت لما شافتها إنها بعدها عايشة، وإن وجودها هون أصلا معجزة، لأنها كانت تحط ورد على قبر كارولين وآنا كل أسبوع. وشرحت لها إنه لوسي أعطتها قصة كاملة إنه كارولين وآنا غرقوا بالعاصفة وضاعوا بالبحر. إيزابيلا صدقت الحكي من سنين بدون ما تشك أبدا، وفرجتها واحدة من رسومات آنا لرجل ماسك ساطور ولابس قناع خنزير، وحكت لها إنه هذا المكان هو أرشيف المدرسة، بس بنفس الوقت حذرتها إنها تروح هناك. وهذا الرجل معروف باسم رأس الخنزير، وهو نفس الشخص اللي طلب منها الصوت من التلفزيون إنها تقتله. بس كارولين ما اكترثت وكملت طريقها، ولما وصلته وقبل ما تلحق تهاجمه انتقل للجانب الآخر واختفى كأنه قاعد بلعب فيها. بعد ما تحل شوية ألغاز وتفتح طرق مسكرة وبتوصل أخيرا للأرشيف وبتدخل غرفة شكلها غرفة نومه، وهناك رأس الخنزير بهجم عليها وبخنقها. بس فجأة الباب فتح ودخل ميغيل وضربه بساطور على راسه، بس للأسف ميغيل كان مجروح جرح قوي برقبته. المكان كله تحول للجانب الآخر، رأس الخنزير رجع للحياة، وكارولين قاتلته بذكاء وخلته يصدم بالكهرباء لغاية ما وقع على الأرض ومات نهائيا. كارولين أخذت قناع الخنزير ورجعت لمكتب المدير. هناك لقت رسمتين من رسومات آنا، واحدة للكنيسة والثانية لوحش جديد. وبنفس المكتب لقت ميغيل قاعد جنب إيزابيلا اللي كانت تحتضر، وبآخر نفس إلها حكت لهم إنه هي كمان عندها ابن اسمه ميغيل. وبعد ما ماتت ميغيل حكى لها إنه شاف جماعة رايحين باتجاه الكنيسة ومعهم امرأة بتشبه كارولين بالضبط، وطلب منها إنه يضل لحاله. وعشان تطلع كارولين من المكان رجعت للقبو وأعطت قناع الخنزير لليد اللي طالعة من التلفزيون، وفعليا الحارس فتح لها الباب وغادرت المدرسة. بعد ما كارولين فهمت كل اللي صار وكيف الفجوة الزمنية اللي مدتها 14 سنة أجت بسبب هالتجربة، حست إنه كل الخيوط أخيرا صارت مربوطة قدامها، وخلص ما في مهرب، وصار لازم تواجه الأم لوسيا وجها لوجه. بعد ما دخلت كارولين الكنيسة التقت بالأم لوسيا ومعها آنا. كارولين فورا سحبت مسدس المسامير وأطلقت على رأس لوسيا، بس الصدمة إنه الطلقات ما أثرت فيها. لوسيا طلبت من كارولين إنها تتبعها لجوا الكنيسة للمكان اللي بتسميه المعبد الحقيقي وموجود فيه الملك تبعهم.
وهددتها بقتل آنا إذا كارولين فكرت تعارضها. كارولين استخدمت مرآة ثانية عشان تنتقل للجانب الآخر، ومن هناك وصلت لمصعد ضخم بنزلها لعمق الأرض، وهناك لقت حالها جوا مخبأ غريب مليان ناس مصابين ومختلين عقليا لابسين بدلات غوص. وعشان تقدر تتجاوز منطقة الاحتواء لازم تحقن نفسها بفيروس الدمية، بس بعد ما تتجاوز المنطقة لازم تعالج حالها بسرعة، لأنه إذا ظل الفيروس فيها لوسيا راح تقدر تتحكم فيها بالكامل. وهي بتتعمق بالمكان بتلاحظ إنه في تجارب معمولة على ناس، وكل شيء مربوط بوحش غامق شكله هو الأساس. كارولين بتجمع عينة من سوائل هالوحش وبتصنع منها مصل. بعدها بتلاقي شريط فيديو وبتستخدمه لتسافر عبر الزمن، وبتوصل لغرفة نوم بتكون هي فيها مجمدة. وهون بنفهم سر فجوة 14 سنة بين 1994 و2008. كارولين حقنت الكيس الوريدي عشان تحقن نسختها القديمة بالمصل اللي صنعته، وهذا الشيء أعطى كارولين مناعة كاملة ضد فيروس الدمية. يعني فعليا هي في الزمن الحالي صارت محصنة تماما. حاليا ما ظل إلا خطوة واحدة، إنها تواجه لوسيا وجها لوجه. لما نزلت كارولين من خلال مصعد طويل وصلت للقاع ولقت حالها جوا معبد قديم، وكان الهدوء من النوع اللي بتحس إنه في وراه مصيبة. ولما قربت من غرفة الإحياء وفتحت الباب شافت لوسيا واقفة هناك بالضبط مثل ما توقعت، ومعها آنا. لوسيا حاولت تسيطر على كارولين لكنها ما قدرت، لأنه كارولين أصلا صارت محصنة بسبب المناعة اللي أخذتها في غرفة النوم وسبب تلاعبها بالزمن. هون لوسيا بتبدأ تكشف كل إشي، وبتحكي لها إنها كانت بتحركها مثل الدمية من البداية، وإنه كل تنقلات كارولين بين الأبعاد خاصة الجانب الآخر كانت برغبة لوسيا. والأسوأ إنها أجبرتها تقتل الأربع أعداء اللي واجهتهم خلال رحلتها: العذراء الحديدية في الدير، الحصاد في مصنع المعالجة، الدكتور بيدرو في المقبرة، ورأس الخنزير في المدرسة. وبتحكي لها إنه هالأربع شخصيات كل واحد منهم كان حامل ربع روح من نوتيلوس الساقط، وهذا هو المعبد المحبوس داخله. ولما كارولين قتلتهم كل الأرواح رجعت وانجمعت وصارت جاهزة لطقس الإيقاظ. بعد هيك أجبرت كارولين وآنا يتبرعوا بدمهم للمذبح، وبهيك صحي نوتيلوس. بس لحسن حظ كارولين ولسوء حظ لوسيا فيروس الدمية ما له أي تأثير على نوتيلوس، لأنه أول ما يصحى أطلق صاعقة كهربائية على لوسيا وقتلها فورا. ومن قوة الضربة آنا غيبت عن الوعي، وكارولين بتدخل بأول قتال مباشر مع نوتيلوس وكسرت مخالبه وأطلقت النار على وجهه وهزمته. وهون القصة بتتفرع لنهايتين. بعد ما تهزم كارولين نوتيلوس، المعبد والمخبأ اللي فوقه ببلشوا ينهاروا. كارولين بتحمل آنا وهي فاقدة الوعي وبتحاول تهرب، بس الباب الخارجي بسكر قبل ما توصل وبيعلقوا جوا للأبد. وبمحاولة أخيرة كارولين بتحط آنا داخل غرفة نوم مجمدة عشان تقدر تعيش. سنين بتمرق وآنا بتصحى بعد فترة طويلة وبتلاقي هيكل كارولين العظمي مرمي جنبها، وبتنتهي اللعبة بنهاية سوداوية. تتذكروا ميغيل لما كان مصاب بإصابة قاتلة برقبته في المدرسة؟ هون بتيجي أهمية خطوة سرية في اللعبة. إذا كارولين رجعت للدير بعد ما تأخذ المطرقة بتلاقي جدار ضعيف وراه جناح مغلق، في طاولة موجود عليها شريط لاصق. لو أخذت الشريط قبل ما تنزل على المعبد ورجعت على المدرسة وقدرت تدخل الجانب الآخر راح تلاقي روبوت بالمكان اللي بيكون فيه ميغيل بالعالم الحقيقي. كارولين هناك بتحط الشريط على رقبة الروبوت اللي بيسرب زيت، والفكرة هون إنه الروبوت نسخة ميغيل في الجانب الآخر، فلما تعالج الروبوت ميغيل الحقيقي بتعالج وما بموت. وعشان هيك قبل القتال الأخير وباللحظة اللي أنا بتفقد فيها الوعي ميغيل بوصل وبأخذ أنا وبهرب فيها من المخبأ. كارولين بتكمل قتالها مع الوحش وبتهزمه، بعدين بتلحقهم وبيقدروا يطلعوا من باب المعبد قبل ما يسكر، وبروحوا لمحطة القطار. وهناك أنا بتصحى وبيمشوا الثلاثة على خط السكة باتجاه المدينة اللي بعدها، تاركين هالكابوس المرعب كله ورا ظهرهم. وهيك بتخلص اللعبة بالنهاية الحقيقية. بس إذا بتحبوا تسمعوا جذور كل هالكابوس وتفهموا كل المذكرات اللي لقيناها بالبلدة والدير والمقبرة والمدرسة كلها حرفيا مربوطة ببعض، وبتفتح باب لفكرة أعمق، أنه ليش التوأم بالذات وليش دمهم له علاقة بكل هالطقوس. بعد ما خلصت أحداث الجزء الأول ورجعنا لشهر يناير عام 1995، كانت كارولين أو إيما سابقا بتحاول ترجع لحياتها طبيعية. البنت كانت طالعة من كابوس ومنطقي إنها تحتاج علاج نفسي. هون دخلت على الخط الراهبة إيزابيلا، شخصية لطيفة وشكلها فاهم الأطفال وبتحاول تساعدهم،
وخلال جلساتهم كارولين قررت تحكي لها الحقيقة، وحكت لها عن آنا ورسوماتها اللي كانت تطلع من تحت إيدها، وكأنها مش رسومات بنت عمرها 10 سنين، وإنها لما تبلش ترسم تتجمد وعيونها بتقلب وإيدها بتتحرك لحالها وكأنه حدا ثاني قاعد برسم مكانها. الرسومات كانت تطلع معها أشياء مرعبة. قبل مدة في المدرسة أنا رسمت ولد مقطوع نصين، ولما سألتها المعلمة مين هذا أشرت على واحد من زملائها، وبعدها بمدة نفس الولد مات لما وقع على سكة المترو. هون الأخت إيزابيلا قالت لكارولين عن الدير، وإنه أختها الأم لوسيا بتدير هناك عيادة خاصة للأطفال اللي عندهم مشاكل نفسية. بس الحقيقة اللي ما كانت تعرفها عن لوسيا إنها كانت جزء من الطائفة اللي كارولين نفسها هربت منها، وطموحها الحقيقي كان أعمق وأخطر من إنها تعالج الأطفال. خلال تواجدنا في المخبأ بنشوف ملاحظات الدكتور ناتانيل، وبيحكي عن تجربة العنقاء السوداء إنها كانت ماشية بتقدم كبير. أول خطوة كانت لما الفريق حصل على عينة حمض نووي من بيضة نوتيلوس، والمفاجأة إنه المادة الوراثية كانت سليمة تماما رغم إنها قديمة جدا، واستخدموها الحمض النووي عشان يلقحوا بويضة، وبشكل مباشر تحولت لكتلة غريبة وغير محددة الشكل، وكل ثانية كانت تكبر أسرع من المتوقع. المخلوق بلش يتحول وطلع له مجسات وملامح وجه مخيفة، وبما أنه كان يكبر بسرعة مرعبة قرروا ينقلوه لمكان أوسع قبل ما يفجر المختبر من حجمه. لكن أثناء عملية النقل المجسات اكتسبت قوة خارقة بفترة قصيرة جدا، وثلاثة من أعضاء الفريق انسحقوا بالكامل بمجساته رغم أنهم كانوا لابسين بدلات واقية. بعد هيك شددوا إجراءات الاحتواء لأقصى درجة، ومع هيك كانوا شايفين أنه المخلوق عنده نشاطات حيوية بس ما في أي إشارة أنه واعي. عيونه المغلقة داخل جمجمته اللحمية ما فتحت ولا مرة. في يوم من الأيام كان نتانيل يقرأ خبر عن اختفاء بنات في البحر، وفجأة سمع صوت صراخ من المختبر، وبعدين ركض على الصوت، ولما وصل لقى المخلوق فاتح عيونه لأول مرة، وعيونه الغريبة مثبتة مباشرة على الدكتورة مارتينا. مارتينا كانت تصرخ وهي ماسكة راسها وكأنها بتعاني من ألم عقلي مستحيل يتحمله إنسان. والجزء بسيط جدا من الثانية صارت عيون نتانيل بعيون المخلوق، وشعر كأنه خنجر انغرز من عيونه لآخر راسه. خلال هاللحظة شاف المخلوق إشي كأنه خارج الزمان والمكان، وشيء ما إله تفسير بشري. وفجأة انقطعت الكهرباء والظلام فصل الرابط بين عقله وعقل المخلوق. بعد هالحادثة مارتينا ومعها عالمين ثانيين، الثلاثة اللي التقت عيونهم مع عيون الكائن انتحروا بغرفهم. الفريق خاف يصير الشيء نفسه مع نتانيل رغم أنه ما شاف إلا جزء صغير جدا من الثانية. أعطوه مهدئات وظلوا يراقبوه، لكن حتى هيك ما قدر ينام لأيام. كل ما يغمض عيونه برجع يشوف نفس المكان المرعب. ومن خلال ملاحظات أنجيليكا بنفهم علاقتها هي ولوسيا بالمشروع. لوسيا طلبت من أنجيليكا إنها تقود البشرية للمرحلة التالية باستخدام العلم. أنجيليكا سكرت على حالها بالمختبر تحت الكنيسة وبلشت شغلها. فحصت الكائن ولقت دمه أسود مليان نوى ومحاط بمستويات مرعبة من الميتوكوندريا ومعه إشعاع أقوى من اليورانيوم. بس لوسيا أعطتهم مادة بتزيل أعراض الإشعاع، وأنجيليكا ما كانت فاهمة من وين جايبيتها. بعدين بنفهم إنه هاي المادة أصلا جاية من نوح ومن الطائفة باللعبة الأولى، كانوا يستخدموها ضد مرض الإشعاع تبع الشيطان اللي حاولوا يصحوه. أنجيليكا واصلت البحث لحد ما وصلت للاكتشاف الكبير. لما أخذت دم كارولين وهي مجمدة اكتشفت إنه دمها فيه نواتين وآلاف الميتوكوندريا، ولما حطت دم كارولين جنب الدم الأسود صار الدم الأسود يطلع إشعاع أعلى، وبالمقابل دم كارولين طلع منه نور دافي. من خلال دراسة جوزيف للتسمويت عرفوا أن التوأم الحقيقي روح واحدة مقسومة على شخصين. هاي الروح المقسومة هي المفتاح للطاقة الروحية اللي بدها قوة شيطانية ضخمة عشان تتحرك، وعشان هيك لوسيا بدها دم التوأم لإيقاظ نوتيلوس. بعد هيك دمجت أنجيليكا دم الكائن الأسود مع دم كارولين وصنعت فيروس الدمية. فيروس بيخلي الناس يفقدوا إرادتهم وبتقدر لوسيا تتحكم فيهم. أعراضه احمرار وعدم توازن وإرهاق. أنجيليكا صارت قريبة من اختراع العلاج وطلعت برا المختبر لأول مرة من سنين، لكن لما قابلت جوزيف اكتشفت أنه لوسيا بدها تصحي نوتيلوس وتغزو العالم. جوزيف طلب منها ترجع تنزل أعمق تحت الأرض عشان تفهم الحقيقة، ولما وصلت لقت أنه لوسيا كانت مركبة جهاز ما بفوت منه غير المصابين بالفيروس، وهو الشيء اللي منع أنجيليكا إنها تصنع العلاج. وفوق هذا وقبل صحوة كارولين لوسيا أمرت أنجيليكا إنها تحقن كارولين بفيروس الدمية، لكن أنجيليكا خالفتها وأعطتها دواء وهمي لأنها كانت عارفة إنه لوسيا ناوي تقتلها وتمنع العلاج بأي شكل. لأنه من خلال كتابات لوسيا بنتأكد إنه الفيروس صار جاهز
وقوة نوتيلوس راح تسمح لها تسيطر على الناس بدون مقاومة. آخر مهمة لأنجيليكا كانت تجهيز كارولين لما نقلوها من كريسلي للدير، وبالآخر بنعرف إنها كانت مصابة قبل ما تموت، والظاهر إنها لوسي حقنتها بالفيروس. أما الدكتور ناثانيل آخر مذكراته كشفت إنه ضرب كارولين على راسها بالكهوف وحطها بغرفة التجميد عشان تتعالج. البدلة تبعته كانت تلتحم بجسمه وما قدر يشلحها، وبالنهاية بنلاقيه ميت بالمخبأ. بما إنه النظام في اللعبة بشير للطائفة، خلينا نفترض إنها طائفة بولوكس. لوسيا نفسها ما كانت شريرة وكانت راهبة طبيعية، لكن لما وصلت للدير اتغيرت، وكأنه وجود نوتيلوس النائم غير روحها تماما. جوزيف اللي أمضى سنوات في البحث اكتشف مخطوطة قديمة بالعبري بتحكي عن لوسيفر وسقوط الملائكة المتمردين وكيف تم ختمهم تحت الأرض، واعتقد إنها فصل مفقود من كتاب النيفيلم المقدس. هذا الاكتشاف أعطى الطائفة فكرة أنه ممكن إعادة إحياء قوة قديمة مدفونة. نوح وهو واحد من أتباع الطائفة حاول إيقاظ شيطان شرير، فاعتبرت لوسيا أنه جلب العار عليهم، وكانت مقتنعة أنها هي القادرة على إيقاظ نوتيلوس باستخدام التوأمين كارولين وآنا. وزي ما شفنا لما وصلوا كارولين وآنا للدير تم أسرهم، ولوسيا جمدت كارولين ل14 سنة حتى تكبر آنا وتصير بعمرها عشان يرجعوا توأم متطابق، وهو شرط أساسي لطقس الإيقاظ. لوسيا كتبت أنه من لحظة وصول البنات طاقة نوتيلوس تفاعلت وأفسدت كل الموجودين. لوسيا استغلت الوضع وقدرت تقنع البلدة كلها أنه تضحية بالأبناء البكر هي اختبار الإيمان. أما مصنع وايلد برجر هيس فكان المقر السري للطائفة. بيرترام وايلد برجر اشتغل هناك مع الدكتور بيدرو من عشرينات القرن الماضي، وبعدين رجع كندا وهو حامل إرث الطائفة. داخل الدير لوسيا فقدت إنسانيتها بالكامل، والأخت المحققة كانت إيدها اليمين. بالإضافة للمحققة كان في راهبة سجانة اسمها كاتالينا تعاونت مع جوزيف وهربته. عقوبتها كانت 100 جلدة وتجميد يومين حتى ماتت. وفي كمان راهبة اسمها إليزابيث اتهموها بسرقة قطعة أثرية وحرقوها داخل ثور نحاسي عشان تكفر عن خطأها. خلال 14 سنة الأطفال كانت تتقدم للطقوس واحد ورا الثاني، وهذا الحكي عرفناه من مذكرات حارس مصنع السمك إخوان. هو وزوجته كانوا جزء من الطائفة لدرجة إنهم شاركوا بممارسات بشعة، حتى إنهم أكلوا لحوم الأطفال لإثبات إخلاصهم. وحكى إنه الأم لوسيا أمرت الراهبة المحققة إنها تقتل شخص اسمه سيمون هو وزوجته ومولودته الجديدة، لأنه تردد يقدم الطفل كتضحية. بعد الحادثة هاي الأم لوسيا حكت له إنه بنته إبيجيل صار عمرها 10 سنوات وإنه صار لازم يقدمها كتضحية عشان نوتيلوس. والظاهر إنه تم التضحية في البنت لأنها أعطته مهمة خاصة بأنه يحبس آنا في زنزانة سرية ويخليها عايشة. وبهيك لوسي أعلنت رسميا أنه التوأم ماتوا بحادث قارب عشان تغطي الحقيقة. ومن شدة زعل إخوان على بنته وكونه كان يخاف من لوسيا كان يعتني في آنا ويعطيها الطعام بالسر، وأعطاها كتب لما عرف إنها بدها تصير كاتبة. وبالأخير حاول يساعدها تهرب، بس هي رفضت وقالت إنه قدرها تظل هون. ذنب إخوان كان أكبر من إنه يتحملوا بشر، ولوسيا أصلا كانت محتاجة روح معذبة عشان تجذب الجزء الأخير من روح نوتيلوس. وبهيك خلت إخوان يكون الحاصد، وهو واحد من الأربعة اللي بيحملوا جزء من روح الكيان. ومع الوقت المدينة كلها تقريبا تم التضحية فيها لنوتيلوس. معاناة فيلا هيس غذت بيضة نوتيلوس لحد ما فقست بعد 14 سنة، بس كان ضايل شرط واحد عشان يكملوا الإحياء وهو دم التوأم. أما المصابين بفيروس الدمية واللي سمته لوسيا هدية الجلد الأرجواني صاروا يرسموا رمز العين على بيوتهم ويعتبروا نفسهم ورثة العالم الجديد اللي بدها الطائفة تبنيه. وبهيك يا جماعة بنكون خلصنا كل أحداث Tormented Souls. صراحة اللعبة كانت تجربة رهيبة بالنسبة لي، رجعتني لأيام الطفولة، لأيام Resident Evil وSilent Hill، وكيف كنا نلعب ونرتعب ونتحمس بنفس الوقت. المطورين هون فعلا عرفوا كيف يصنعوا هالجو، نفس إحساس ألعاب رعب النجاة القديمة بس بروح جديدة. وإذا عجبكم شرح القصة لا تنسوا تدعموني بزر اللايك والاشتراك، واكتبوا لي رأيكم بالكومنتات. بشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله، والسلام عليكم.